بزاف ديال المرات كنسمعوا باللي حنا كاينين في نفس السفينة وخاصنا نصبروا ونتعايشوا مع بعضياتنا كاملين، ولكن واش عمرك شفت هاد السفينة كيفاش دايرة من الداخل؟ شوفوا معايا هاد الصورة مزيان. كاينين الناس عايشه الحياة وعايشة الرفاهيه، كلشي موجود، الماكلة محطوطة والخدامه كتسخر عليهم وعايشين الحياة كلشي على ما يرام. والاخطر من هادشي هو انهم مامنين بان هاد العيشة اللي عايشين من حقهم وناسين كاع الناس اللي كاينين لتحت واللي هما كيضربوا عليهم تماره وبسبابهم باقا واقفة هاد السيمانة. والاخطر من هادشي هما قلت لك مامنين ومتيقين بان هاد العيشة اللي كيعيشوا من حقهم، وتحت كاين المحرك الحقيقي ديال هاد السفينة. كاينين الناس لتحت كيجدفوا بالعرق والدم من اجل هاد السفينة او من اجل هاد المركب باش ما يغرقش، باش الناس اللي الفوق يبقاو شادين الكاس. لولا هاد الفئة الكادحه والفقيره اللي كيستغلوا الضعف والاحتياج ديالها، هذيك السفينة غتغرق كاملة ثانية وحده. الواقع ديالنا اليوم داير بحال هكا، الناس كتخدم وتموت بتماره باش الناس اخرين تعيش الرفاهية على كتافهم. قول لي في الكومونتيرات واش كتحسوا براسكم فحال هاد الناس اللي لتحت، وبارطاجيو الفيديو باش يوصل اكثر عدد ديال الناس. تحياتي لكم، تلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.